السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة لكم أحبتي الكرام، أسعدكم الله أجمعين، وأسأل الله أن يجمعني وإياكم في جنات النعيم، وأسأل الله أن يجيرني وإياكم من نار الجحيم. قبل أن نبدأ هذا المقطع أود التنويه أن هذا المقطع قد يكون مثير للخوف أو مرعب للبعض. قبل أن أسمعكم أصوات التسجيل أريد أن أبشركم ببشرى، ولكن في نهاية المقطع، وهي ليست بشرى وإنما بشارات، وأسأل الله أن تكون بشرى للمؤمنين ولجميع المسلمين. هذا المقطع قد سجل قديما أثناء حفر لبئر عميق جدا في الاتحاد السوفيتي في منطقة تسمى كولسكايا، وهي شبه جزيرة في مقاطعة مورمانسك قرب الحدود مع فنلندا. أعيد لكم التحذير، قد يكون هذا المقطع مرعب للبعض، فمن لا يستطيع تحمل سماع مثل هذه الأصوات المرعبة أرجو أن يترك المقطع أو أن يقدم هذه الدقائق اللاحقة. كما سمعتم يا كرام هذه الأصوات التي هي واضحة لأصوات أناس يعذبون وأصوات نساء، أجارنا الله وإياكم من النار. هذا المقطع قديم، سمعته قديما قبل ما يقرب 30 سنة، كان عمري تقريبا في 10، وانتشر في شريط الكاسيت لشيخ يدعى عبد المجيد الزنداني. وهذا الشيخ كان له برنامج على القناة الأولى يتحدث دائما عن الإعجاز العلمي وعن أمور الفلك، وللأسف كنا في ذلك الزمان جميعنا مخدوعين، ولم نسمع أن أحدا ادعى بأن الأرض مسطحة وأنهم يكذبون، أو قال بأن ناسا كاذبون، فكان الكل تقريبا مصدق بأن الأرض كروية. ولذلك بعد أن من الله علينا بأن فضحهم ورأينا أن آيات الله الكرام متطابقة تماما لما هو في الحقيقة، بأن الأرض مسطحة وأن السماء سقف وقريبة، وبأن النجوم ما هي إلا زينة وجعلها الله لنهتدي بها وجعلها رجوما للشياطين. ولكن أنا كنت أعتقد بأن هذا المقطع مفبرك، لأن بعض الشيوخ وبعض العلماء سابقا كانوا يخدعون ببعض علماء ناسا الذين كانوا يخدعوننا بكلمات لكي تمس شعورنا الديني. على سبيل المثال البعض من العلماء والفقهاء أو بعض المختصين من أهل الدين يذكرون بأن علماء ناسا وجدوا بأن القمر قد شق من المنتصف، وأن هذا الخط الذي كان الفاصل بين قطعتي القمر ما زال موجود وكأنه ملتحم. وكنا نتعجب ونقول سبحان الله، صدق الله وصدق الرسول حين قال أن القمر قد انشق، أن القمر قد انشقت كما جاء في كتاب الله، اقتربت الساعة وانشق القمر. فكنا نصدق هذا الكلام، ثم اكتشفنا ما هو إلا كذب وخزعبلات وخدع، وما هو إلا من علوم الشيطان. فكنت عندما أستمع لهذا الشريط أعتقد أنه مفبرك، ولكن أنا أردت اليوم أن أتحدث عن سجين وأين توجد سجين. فتذكرت هذا المقطع وبحثت عنه، فتعجبت عندما وجدت أن خبره على قناة روسيا اليوم، القناة الرسمية، وسوف أضع لكم رابط للخبر في أول تعليق تحت مسمى الطريق إلى الجحيم. سوف أقرأ لكم النص: لا تنتهي عجائب الكون وظواهره المحيرة ولا تنقطع من بين الكثير من الظواهر والألغاز المختلفة. يتميز الجحيم الذي يزعم بأن علماء سوفيت عثروا عليه بأنه الأكثر رعبا وغرابة. ما يمكن وصفه بجحيم باطن الأرض اكتشفه فريق من الجيولوجيين والعلماء السوفيت، كان يتولى مشروعا في ثمانينات القرن الماضي لحفر بئر عميقة في شبه جزيرة كولسكايا في مقاطعة مورمانسك قرب الحدود مع فنلندا لدراسة باطن الأرض. واكتشاف الجحيم تحدثت عنه لأول مرة صحيفة فنلندية عام 1989. اسمعوا يا كرام ماذا قال الجيولوجي ديمتري أزاكوف عن هذا الحفر. طبعا تعلمون أن الاتحاد السوفيتي كانت دولة ملحدة لا تؤمن بوجود الله. ثم أكمل لكم القراءة. ألجمت
صدمة التعرف على هذه الظاهرة ألسنة الباحثين والعلماء، وأصابتهم بالذهول والرهبة. ذهول عبر عنه الجيولوجي ديمتري أزاكوف بقوله: أنا كشيوعي لا أؤمن بالسماء ولا بالإنجيل، لكنني كعالم الآن أؤمن بالجحيم. أصبح يؤمن بالنار وهو لا يؤمن بالله ولا بالكتب السماوية. أزاكوف سرد قصة هذا الاكتشاف في عبارات قصيرة، مشيرا إلى أن الفريق المكلف بالحفر بعد أن وصل إلى أعماق سحيقة داخل البئر أنزل ميكروفونا في داخله لتسجيل أصوات حركة طبقات الأرض في الأعماق، إلا أن أفراد الفريق بدلا من الاستماع إلى ضوضاء الأرض تناهى إلى أسماعهم صوت بشري يتعذب. قال أزاكوف إن الفريق المصاحب له ظن للوهلة الأولى أن الصوت صادر عن معدات الحفر، لكنه بعد أن وقف عمليات الأجهزة صدم بأن أسوأ ظنونه قد تأكدت، إذ تواصلت الصرخات المرعبة التي تبين أنها ليست لشخص واحد بل لجموع غفيرة من الناس. في أكثر طبقات الأرض سمكا على عمق 12,000 متر، حيث تصل الحرارة إلى 200 درجة مئوية، سجلت أجهزة العلماء السوفيت أصوات صرخات بشرية في بئر عميقة يطلق عليها الآن اسم الطريق إلى الجحيم. آنذاك نشرت الصحف الفنلندية والسويدية قصصا وحكايات مخيفة عن الواقعة، مؤكدة أن الروس أطلقوا سراح الشيطان من الجحيم. فيا إخوان، هذا الخبر توقعت أنه مفبرك وأنه من الأخبار الكذبية التي تنتشر دائما بين المسلمين، ولكنني تفاجأت أن هذا الخبر هو معروف ونقلته صحف غربية، وأن الجيولوجي الذي تحدث بهذا موجود، وأن جميع هذه الأخبار موثقة. ولكن دائما آيات الله المرعبة التي كانت تأتي لجميع الأقوام السابقة كانوا ينكرونها وكانوا لا يؤمنون بالآيات. الله عز وجل قال: الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. ويقول الله في أعظم آية في القرآن: لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. فكيف يدعون أنهم يعلمون طبقات الأرض، بل أن في جميع علوم الجيولوجيا يدعون أنهم لا يعلمون إلا الشيء اليسير عن الأرض، أقل من 5% من هذه الأرض الظاهرة، ولا يعلمون ماذا يوجد في الباطن، ما هو إلا الظن والظنون. يدعون أن للأرض 4 طبقات: القشرة الخارجية والوشاح والنواة الداخلية والنواة الخارجية. يوجد 4 طبقات، والله يقول أن الأرض 7 طبقات مثل السماء. أين هذه 7 طبقات يا من تؤمنون بكتاب الله وتؤمنون بالإسلام وتدعون أنكم مسلمون وتخالفون كتاب الله الذي قال أن الأرض 7 طبقات؟ والآن انتشرت نظرية جديدة، وهي بأن الأرض مجوفة، وسوف تجد أن العلماء يؤكدون ذلك، أن الأرض مجوفة، بل كثير ادعوا أن الكائنات الفضائية لا يوجد أبدا ما يسمى بالكائنات الفضائية، ما هي إلا كائنات جوف أرضية، ومنها أنواع، وهذا يتوافق مع كتاب الله أنهم قد يكونون من الجن، والجن أنتم تعلمون أن منهم المردة والشياطين والعفاريت. هذا ما يسمونه بالزواحف البشرية وبما يسمون بالرماديين. والنوع الذي يقولون أنه لا يتحدث ما هو إلا يتكلم بالتخاطر قد يكون هو القرين، لأن القرين يتحدث داخل الإنسان ويستطيع أن يحدثه من الداخل، أي أن النوع الذي يقولون أنه يتحدث بالمخاطرة هو القرين، والنوع الذي يقولون أنه شرير وأنه يستطيع التحكم بالنوع الآخر من الفضائيين قد يكونون هم من الشياطين، والله أعلم. ثم نأتي إلى تفسير قوله تعالى: كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. أين سجين؟ جميع المفسرين وجميع كتب التفسير تذكر أن سجين هي في الأرض السابعة، ويعذب فيها الكفار، أجارنا الله وإياكم منها. ولكن سبحان الله، رغم هذه جهنم التي أنا أتعجب صراحة أني لم أجد آية في القرآن تقول بأن من يدخلون جهنم سوف يخرجون منها. قال خالدين فيها في كل الآيات، بل أن الله عز وجل يقول في سورة البقرة الآية 80 يقول: وقالوا لن تمسنا النار
إلا أياما معدودات. قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. أنا أعلم أن هذا الكلام خطير، وأني للأسف سمعت أن من يقول هذا الكلام هم الخوارج، ولكن لا يوجد آية في كتاب الله تقول أن النار لن تمسنا إلا أياما معدودات. ولكن هذا الكلام المخيف وجد به ما يبشر أن الله يغفر الذنوب جميعا، أن الله سبحانه يعني قد تكون عملت ذنوب عظيمة جدا وسوف تدخل الجنة. لماذا؟ هذا يوافق حديث أن أحدكم يعمل بعمل أهل النار حتى ما يبقى بينه وبينها ذراع فيسبق عليه الأجل فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. الله أعلم بالنيات. إذا ماذا نفعل؟ أولا جميعنا سوف نذنب، وجميعنا نذنب، ولا لماذا نستغفر الله؟ من أجل الناس وأعلمهم وأتقاهم هو يعلم بأنه يذنب ولا يستطيع أحد أن يكذب هذا الكلام. لماذا نستغفر الله؟ لأن الله غفار. وفي حديث آخر فيما معناه أننا إن لم نذنب ونستغفر لخلق الله أقواما غيرنا يذنبون ويستغفرون. ليست المشكلة في الذنوب، لأنك سوف تذنب، المشكلة في الإصرار في الذنب، أنك تصر على ذنبك وأنك تعصي الله ثم أنك تجاهر. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: ما زالت أمتي بخير ما استتروا، وقال: كل أمتي معافى إلا المجاهرون. أخي، إن كنت صاحب ذنوب أو مبتلى استر على نفسك حتى يتوب الله عليك. والشيء الآخر، إن أذنبت 1000 مرة في اليوم فاستغفر الله 1000 مرة، لأن الله كان غفارا. ولكن لا تصر على الذنب ولا تجاهر إلا الشرك بالله. احذروا الشرك بالله، الشرك المذكور في القرآن الذي هو ليس فقط عبادة الأصنام، الذي وضحت لكم في مقاطع كثير أن الشرك الخفي الموجود في القرآن هو طاعتك أو قولك لكل قول يخالف كتاب الله. هؤلاء الذين يأتون يوم القيامة يقولون: والله ربنا ما كنا مشركين، ويقول الله: كذلك ضل عنهم ما كانوا يفترون. ضل عنهم ما كانوا يفترون، أي أنهم لا يعلمون بأنهم مشركين، ولكنهم أشركوا لأنهم جعلوا لله ندا. فالعلم لله وحده، ولا يعلم الغيب إلا الله. انظروا إلى سورة الكهف، ماذا يعني فعل الله مع موسى عليه السلام حين قال: أنا أعلم من في الأرض. الله أراد أن يؤدبه وجعله يصاحب الخضر، وجعله كيف يرى أنه لا يعلم إلا القليل جدا، لأن حتى الخضر لا يعلم الغيب، لم يكن العلم من لدنه، ولكن العلم من الله. ولكن الله غيور جدا عن أي إنسان يدعي أنه يعلم شيء. والله عز وجل يقول: ولكنكم ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعلمون. هذه هي الفتنة. إن الله يحيط بكل شيء علما، كما جاء في آية الكرسي قال: لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. الآية التي ذكر الله فيها السماوات والأرض مرتين. والله إن أكثر ما يغضب الشيطان هو توبة العبد الذي أسرف على نفسه بالذنوب. يقول الله عز وجل: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. هؤلاء الذين ظلموا أنفسهم أو فعلوا فاحشة واستغفروا لله ولم يصروا على ذنبهم، ماذا يقول لهم الله؟ أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. ويقول الله عز وجل: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفار الرحيم. ثم انظروا إلى البشارة الثانية: عينان لا تمسهم النار، عين بكت من خشية الله وعين باتت تحرس في سبيل الله. والله إن جهنم هذه المرعبة جدا التي سوف يكون فيها الكفار خالدين فيها أبدا. تخيل هذا الرعب. والله إنها أبعد من تكون عمن لم يقنط من رحمة الله وعمن يستغفر الذنوب ولم يشرك بالله. إن الله يغفر الذنوب جميعا إلا أن يشرك به. ثم تذكر أخي أن الوضوء يزيل الذنوب، والصلاة إلى الصلاة كفارة، والجمعة إلى الجمعة كفارة، ورمضان إلى رمضان كفارة. سبحان الله، حتى أني سمعت حديث: من قال سبحان الله وبحمده 100 مرة غفرت ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر. فليست الذنوب هي ما تدخلك النار إن كنت تخاف الله وإن كنت تستغفر الله دائما وتتوب إليه. الذي يدخلك النار الكبر، أنك ترى أنك خير من أصحاب المعاصي وأصحاب الذنوب، أنك خير ممن يعبدون البقر. لكن تذكر دائما وقل دائما أن الله من علي بأن
فضلني عليهم، وأن جعلني أعبده وحده ولا أشرك به شيئا، وأن لا ترى أنك خيرا من عباد الله أو خيرا ممن هم في الأرض. والشيء الآخر هو الشكر لله. الله عز وجل قال: لئن شكرتم لأزيدنكم. من منا في هذه الدنيا لم يعصي الله؟ من منا لم يستغفر؟ بل حتى أن الأنبياء يخافون الله ويستغفرونه. قال: يا نوح إنه ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح، فلا تسألني ما ليس لك به علم، إني أعظك أن تكون من الجاهلين. ماذا قال نوح سبحان الله؟ قال: ربي إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم، وإن لم تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. موسى عليه السلام حينما استغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه، قال: هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين. ماذا قال بعدها؟ قال: ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي، فغفر له، إنه هو الغفور الرحيم. يا كرام، إن من أشد وأغضب وأخص ما يعمل الشيطان إلى الله عز وجل هو أن يجعل المؤمن يقنط من رحمة الله، أن يجعل المذنب ييأس ويقول: أنا عملت ذنوبا كثيرة فأنا في النار، وييأس من رحمة الله. وتجده سبحان الله يصر على المعاصي ويستمر عليها، رغم أنه إن استغفر الله وتاب إليه لغفر الله له جميع ذنوبه. إن الله أكرم الأكرمين، وإن الله غفور وغفار. غفار صيغة مبالغة من الغفران، أي أنه يغفر الذنوب جميعا، ولكنه تعهد إلا أن يشرك به. فاحذر أخي أن تكون من المشركين. هذه البشارة، وأسأل الله العظيم أن ينفعني بما علمنا، وأن يجعل خير أعمالنا يوم نلقاه، وأن يثبتنا على هذا الدين. اللهم إن كان حقا فمنك وحدك، وإن كان باطلا فمن نفسي ومن الشيطان، واستغفر الله وأتوب إليه. سأترك لكم بعض الآيات التي تدل على أن سجين، بعض أقوال المفسرين التي تدل على أن سجين هي في الأرض السفلى، في الأرض السابعة، وهي أقوال كثيرة سوف أجعلها في وقت فقط ثانيتين، وأنت تستطيع أن توقف الصور وتقرأ جميع أقوال المحدثين والمفسرين عن سجين. وسامحوني على الإطالة، والسلام عليكم ورحمة الله.